السلام عليكم. حصلت قصة قبل 3 سنوات في مصر، وتحديدا في سوهاج، في منطقة اسمها الدنافقة أو الدنافقة. المهم، هذول كل يوم والثاني يختفي عندهم طفل، يبحثون عنه والقرية صغيرة، وغريب ان الطفل يضيع، ينفقد يوم يومين 3 أبدا ما يبين له أثر. أول يوم اختفى طفل اسمه محمد عمره 3 سنوات، اقلبوا عليه الدنيا ما حصلوا له أثر، وبلغوا الشرطة وحضروا الشرطة ويبحثون وكذا، ما العائلة صارت في حالة يرثى لها. المصيبة بعدها كم يوم ويختفي طفل ثاني اسمه أحمد عمره 4 سنوات وشوي. قعدوا يبحثون عن الولد، استغربوا حتى رجال الأمن، قالوا مو معقولة 3 أيام 4 أيام بين طفلين، لا هذا في شخص يتعمد يخطف الأطفال. المصيبة مو هني، المصيبة أنه بعد أسبوع كذلك انخطف الطفل الثالث. هني قالوا لا، هذا في واحد متقصد أطفال القرية، والمصيبة أن كل الأطفال من نفس العائلة. قاموا المساكين يعيشون في رعب، حتى عيالهم ما يخلونهم يعدون الباب، يدورون على الأطفال ال3 أبدا ما حصلوا لهم أي دليل على وجودهم. حتى أن رجال الأمن بدأوا يحققون مع أهالي العائلة نفسها، لأن الموضوع غريب جدا. ايش معنى العائلة هذه؟ عندكم ثار؟ في أحد عدو لكم حق العائلة؟ قالوا لا أبدا. زين، في عندكم مشاكل قضايا ورث على أرض على شيء؟ قالوا أبدا ما في. قاموا يحققون مع كل أهالي القرية، لأنهم عددهم قليل جدا، فممكن إنه يحصلون. مالكم بالطويلة وبعدها بأسبوع ويختفي طفل رابع. هني عاد رجال الأمن قالوا الموضوع صار كبير وما ينسكت عنه. قاموا وزعوا رجال المباحث والتحري يفتشون بيت بيت، خلاص الموضوع وصل حده. استخدموا كلاب الأثر تكرمون، استخدموا جميع الوسائل اللي ممكن يعثرون على دليل على سبب اختفاء الأطفال ال4. الناس صارت في رعب مو طبيعي، شو السالفة، الأطفال وين قاعد يروحون؟ المهم مالكم بالطويلة، الطفل الرابع لما اختفى في نفس اليوم شنوا حملة رجال الأمن على جميع البيوت، قاموا يفتشون. المشكلة أن القرية هذه معزولة عن القرى الثانية، لو أن الطفل مثلا أحد اختفى وطلع فيه من القرية يبين واضح، لأن في نقاط تفتيش أيامها حطوها من بداية اختفاء الطفل الأول والثاني على أطراف القرية، الولد ما طلع، الولد موجود داخل القرية. قالوا ننهي هالقصة هذه بإخضاع جميع البيوت والمزارع والأراضي في هالقرية للفحص. بالفعل قاموا يفتشون بيت بيت. لاحظ رجال الأمن خلال عملية البحث في اليوم الثاني من اختفاء الطفل الرابع ان في وحدة كانت واقفة فوق البيت. وتعرفون في القرى هذه الصعيدية وكذا، بيوتهم دور اول في دور ثاني، بس السطح دائما يكون ما في سور، يبين الشخص اللي واقف فوق السطح يبين. فشافوا وحدة واقفة فوق السطح كأنها تراقب عملية البحث. لما انتبهوا عليها رجال الأمن نزلت على طول. قالوا فتشوا البيت هذا فتشناه؟ قالوا لا. قالوا فتشوا معنا. المهم راحوا رجال الأمن طقوا الباب، قالوا نبي نفتش البيت، هذا إذن نيابة ونبي نفتش. قالوا تفضلوا. سألهم سؤال، وين المرة اللي كانت واقفة فوق السطح؟ قالوا إيه هذه فلانة. هذه شنو تقرب حق الأطفال، لها معرفة بالأطفال؟ قالت إيه هذه عمة الأطفال. قالوا شلون عمته؟ وين نبي نكلمها؟ قالوا أوكي. يدورونها، اختفت، طلعت من باب الثاني واختفت، ما حد شافها.
قالوا هذه فيها بله، ليش اختفت؟ وهذه عمة الأطفال. فتشوا البيت، صعدوا فوق السطح. السطح كان فاضي، ما في إلا قطع من الخشب يستخدمونه علشان عندهم نفس التنور، تعرفون اللي يخبزون فيه، اللي دائما يطلع بالمسلسلات المصرية، التنور الطيني هذا، ويحطون من تحت الخشب. شافوا التنور مولع وفي دخنة، والدخان في ريحة غريبة. فقالوا ايش قاعد تسوون؟ هذه اللي كانت فوق السطح ايش كانت تسوي؟ يعني ما في، لا مبين لا في خبز ولا في عجين عشان تبي تخبز مثلا، ولا تبي تطبخ، ولا ليش كان مولع التنور يعني مشغلته؟ ليش؟ ودخنة هذه الريحة شنو هذه؟ شنو حاطة مع الخشب؟ قالت هذه العجوز اللي هي زوجها، زوج المرأة هذه اللي كانت فوق السطح، قالت والله ما أدري شنو كانت تبي تسوي. هني اشتبهوا في الموضوع، قالوا يبا طفوا هالتنور هذا، طفوا النار اللي فيه وخضعوا للفحص، شوفوا شنو داخل التنور. اعتقد الحين واضحة العملية. يوم طفوا النار وقاموا يوخرون الرماد، هني كانت الصدمة، ان اعظام وبقايا الاطفال الاربعة موجودة في رماد هذا التنور. انصدموا، قالوا وينها هالمرة هذه؟ وين راحت؟ يقلبوا عليها الدنيا، ولا كانت اصلا متخبية وراء احد الاعمدة في داخل البيت؟ القوا القبض عليها، وشنو قصتك؟ وليش مولع التنور؟ وشلون بقايا جثث الاطفال الاربعة موجودة في التنور وانت عمة الاطفال؟ انجنوا. انت شنو مختلة عقليا؟ وش قصتك؟ اعترفي. قالت لهم السالفة اللي ما تسولف. توقعوا ايش قالت؟ ادري ما راح تردون علي. قالت انا اللي خطفت الاطفال. قالوا لا عندك عيال انت؟ قالتي عندي 3 بنات، وانا الله ما رزقني بالاولاد. قالوا عشان كذي خطفتيهم؟ قالت لا. قال اجل شنو يعني؟ ليش خطفت الاولاد وذبحتيهم؟ وشلون ذبحتيهم؟ علمينا القصة كاملة. قالت انا بقول لكم، انا اخلف بس بنات، ودائما حريم القرية وخصوصا عمتي اللي هي زوجي دائما تعايرني بان خلفتي كلها بنات، وتهددني انها راح تزوج ولدها مرة ثانية. ليش يعني تهددك انها تزوجها مرة ثانية يعني؟ قالت لان انا خلفتي كلها بنات، وهي لها غرض في الموضوع هذا، يعني استغلت ان انا ما اجيب بنات علشان تضغط علي في هالموضوع. قال هاي موضوع؟ قالت انا اصلا لما خطفت الاطفال بناء على طلب عمتي اللي هي زوجي، قالت لي ابيك تخطفين عيال اخوانك. زين عمتك ليش يعني حاقدة على اخوانك انت يعني؟ لان عمتي قبل 20 سنة كان لها قصة مع عائلتنا احنا، كانت تتهم اخواني ووالدي في السابق انهم وراء اختفاء احد ابنائها. اختفى في ظروف غامضة، لكن الاشاعات كانت تقول ان عائلتنا وراء اختفاء هالولد وانهم اقتلوه، مع انه كان صديق اخواني الكبار. لذلك هي لقيتها فرصة وقالت لي انا راح اتغاضى على موضوع انك يعني ما تجيبين الا بنات، بشرط انك تنتقمين لي من اخوانك. والعمة خبيثة، عارفة ان هذه زوجة ولدها رجلة وخفيفة قلب، فاخضعت لها. قالت له حاضر. قالت له اول شيء تبلشين باول واحد، يعني تبدئين باول واحد من اخوانك، جيبي لي واحد من عيالهم. تقول انا فعلا رحت وهذول عيال اخواني يعني يثقون فيني، فكنت دائما
أضحك عليهم وأخدعهم وأستدرجهم في قصة أني بلعب وياهم عسكر وحرامي. ايه رأيك نروح نلعب عسكر وحرامي جوا البيت وفي السطح؟ الود والله يا عم، يا طنط، لا مو طنطا، يا عمتي، يا عمتي، ايوه اروح معاكي. يدخل الولد، اول ما يدخل البيت تقوم هالسعلوة هذه وتمسك برقبته لين يفارق الحياة، وتسلم الجثة حق العمة علشان العمة تشفى بالأطفال، وبعدين تاخذ هالسعلوة الطفل وتوديه فوق بالتنور وترمي الجثة. طبعا يقول لك التنور هذا قاعد أسبوعين ما طفى ناره، كل 3 أيام 4 أيام تقدر ان تستدرج واحد من الاطفال، ايوه يا محمد تعال نلعب عسكر وحرامي. مالكم بالطويله، اول طفل، ثاني طفل، ثالث طفل، انقلبت الدنيا. الطفل الرابع اللي كشفها لما قعدت فوق في السطح تأكد ان جثته اصبحت رماد، لكن رب العالمين كشفها بمرور رجال الامن في اللحظة اللي كانت يعني تضبط التنور، واكشفوا ان فيه بقايا جثث الاطفال ال4. تم اعتقال الزوجة اللي هي السعلوة واسمها حنان، الله لا يحنن عليها ان شاء الله، حسبي الله ونعم الوكيل. وكذلك عمتها اللي عمرها 62 سنة، وتم احالتهم للنيابة واعترفوا بجميع الجرائم اللي ارتكبوها، وتم إحالتهم للسجن إلى أن ينظر في قضيتهم في المحاكم. طبعا قبل شهرين، الحكي هذا 2017 القضية، قبل شهرين كانت أول جلسة لهم، وكذلك تم تأجيلها لأن كل يوم والثاني يكتشفون تفاصيل. يعني هذه حنان الله لا يحنن عليها، مريم خاطفة الأطفال في الدمام، والله ما تجي عند هذه شعرة. على الأقل مريم قاعد تربيهم، يعني 23 سنة قاعد تربيهم، يعني مهم ما تسوى عليها، ربتهم وخسرت عليهم، بالنهاية راح تاخذ جزاء. وحنان مالت الصوهاج على طول ما عندها بيع برد، على طول تاخذ الولد مني تذبحه مني ولا تخنقه وتقطه بالفرن. هذه نهاية سالفتنا، فمان الله، مع السلامة.